أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد خاتم الأنبياء والمرسلين عليه أفضل الصلاة والتسليم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وفي أفضل حال إن شاء الله وانتم تشوفوا هذا الفيديو. جيتكم بنوفل فيديو اللي راح نبدا بها إن شاء الله، نشرح فيها لو كور ولا لو شابيتر تاع لا سيغمونطاسيون. عبايب لي طولت، يلا غالب. ادعوا لي ما تنساوناش بالدعم تاعكم، الاشتراك في القناه بيان سور، وبارطاج لي فيديو تاعي باش تعم الفائده وبالك نفيدو بها الناس اللي صح يكونوا محتاجين هذا الشرف. نبداو على بركه الله لو كور. نبداو نديرو ديفينيسيون صغيره على لا سيغمونطاسيون شابيتر 3. حنشرح لكم ولا حندي دي ديفينيسيون من البوليكوبي لا باج 45. chapitre 3 segmentation ندي من لا ديفينيسيون دي زيدي على لا سيغمونطاسيون باش نقدروا نفهموها. premièrement واش قالوا بلي لا سيغمونطاسيون اي لا première étape de développement embryonnaire constituant la prémorphogénèse. واش قال لك هنا؟ المعنى انه هاد لا سيغمونطاسيون هي ليطاب الاولى اللي تكون لي ولا هي اللي راح تكون ليطاب الاولى تاع لو ديفلوبمون امبريونير، معناتها هي ليطاب المرحله الاولى اللي تاع التطور الجنيني. كونستيتيون هي اللي تشكل لي لا بريمورفوجينيز، معناتها هي اللي تعطيني المرحله تاع قبل التشكيل، معناتها هي اللي حتبدا تشكل لي تاع الجنين، هي اللي حتشكل لي الجنين، هي بدايه تشكل الجنين يعني بكلمه اوضح. elle suit immédiatement la fécondation، هي ديريكت راح تكون سوبيتو يعني directement après la fécondation. Elle permet le passage de l'état unicellulaire à l'état pluricellulaire، معناتها هي اللي راح تعطيني ولا تسمح لي انه ننتقل من الحاله احاديه الخليه الى تعدد الخلايا، معناتها عده خلايا. La segmentation correspond aux premières méthodes de zygote en cellule filles appelées blastomère. معناتها هاد لا سيغمونطاسيون هي عباره عن واش؟ عباره عن دي ميتوز. هاد لي ميتوز هي اللي تخلي لي ولا اللي تشكل لي دي سيلول في، معناتها خلايا انقسام خيطي متساويه، عباره عن انقسامات خيطيه متساويه اللي راح تشكل لي خلايا يعني خلايا جدد. هاد الخلايا جدد يعيطونهم لي بلاستومير. لو جيرم باس بار لي ستاد دو 4 8 16 32 بلاستومير، معناتها عندنا مع الاول 2 بلاستومير باسكو علاش كان مع الاول عندي ان زيغوت. هذاك لو زيغوت ينقسم لي باغ ميتوز يعطيني 2 سيلول في، معناتها يعطيني 2 بلاستومير. داكوغ، يعطيني 2 بلاستومير. لي 2 بلاستومير يزيدوا يصرالهم دي ديفيزيون كي يصرالهم ديفيزيون يعطيني 4 بلاستومير. لي 4 بلاستومير تصرالهم ديفيزيون تعطيني 8 بلاستومير، ومن بعد لي 8 تصرالهم ديفيزيون 16، ومن بعد لي 16 تصرالهم ديفيزيون 32 et etc. jusqu'à un certain nombre variable de cellules selon l'espèce animale. معناتها jusqu'à معناتها حتى تلحق النومبر مختلف، يعني بالتقريب كل اسباس، معناتها كل نوع حيواني عنده نومبر فاريابل ديالو. داكوغ. Ces cellules restent groupées et le germe prend l'aspect معناتها شغل الشكل، يعطيك شغل يدي الشكل تاع d'une petite mûre appelée morula. في هاد الهضره كامل واش قصده؟ هاد لي سيلول يقعدوا غروبي، معناتها يقعدوا متلامين مع بعضهم، يقعدوا مشكلين واحد الدويره. داكوغ، يتلموا باسكو يقعدوا يتقاسموا بصح ما يخسروليش الشكل، يقعدوا دائما في شكل دائره ياك. ومن بعد واش يصرى كو هذاك لو جيرم يدي اون اسبي، معناتها يدي شغل الشكل تاع واش؟ تاع اون بوتيت مور، معناتها تاع شغل حبه توت البري. هذيك شتو توت البري؟ باش اذا تعرفوا مون توت البري سور تعرفوه، يدي الشكل تاعها على بيها يولوا يعيطولو موريلا على حسب الشكل تاعها، على حسب لاسبي تاعها. داكوغ.
ابخي خلاص بدات لاسبي تاع موريلا سيت ديرنيي معناتها هاد لا موريلا سو كروز معناتها تتقب تصرا فيها شغل فراغ فجوه داكوغ دون كافيتي انترن معناتها صرا عندها اون كافيتي فجوه داخليه انترن لا كافيتي دو سيغمونطاسيون واش يعيطوا لها لا كافيتي دو سيغمونطاسيون او بيان يعيطوا لها بلاستوكويل كيفاش تكتب بي ال اس بي ال ا اس تي او سي او او ال او بلاستوكويل لو جيرم devient une blastula علاش ولا يتسمى بلاستولا باسكو رجعت عنده une cavité de la segmentation كي مارك لو فات انه يصرى يولي عندها تولي هاد الموريلا يولي عندها تولي عندها اون كافيتي تولي تتماركا معناتها ولا تولي تبين لنا لا فان تاع لا سيغمونطاسيون داكوغ هنا اون جينيرال هدرت لكم لا سيغمونطاسيون واش فيها هادو هما لي زيتاب دو لا سيغمونطاسيون عطاونا دي زوتر انفورماسيون شنو هما قالك بلي les divisions cellulaires de la segmentation sont appelées clivages. يعيطولهم des clivages. علاش يعيطولهم clivages? Car ces divisions concernant le cytoplasme de zygote. Les cellules filles sont 2 fois plus petites que la cellule mère dont elles sont issues. Par conséquent, il n'y a pas d'accroissement du volume de la blastula par rapport à celui de l'œuf fécondé. يعيطوا لهم كليفاج علاش باسكو عندنا لي سيلول اللي راح ينتجوا بعد لي ديفيزيون دائما يكونوا صغار على لا سيلول مير اللي جاو منها داكوغ par conséquence علاش il n'y a pas d'accroissement de volume de la blastula وعلاش باسكو علاش ما كاش ديفيرونس ما بين الحجم تاع البلاستولا ولا فيكوندي لو فيكوندي قلنا الحجم تاعها كبير وعلاش باسكو لوفول الحجم تاعها كبير داكوغ كي يبدا يصرى لا سيغمونطاسيون يبداو يتقطعوا ما يقوللهاش ديفيزيون يعيطوا لها لي كليفاج وعلاش مع هذيك لا سيلول تتقسم ماشي شغل حبيت نفهمكم باللي شغل هو التقسيم تاع السيتوبلازم ميم السيتوبلازم يتقسم ما يزيدش السيتوبلازم داكوغ مما يؤدي الى انه هذوك لي سيلول اللي راح يتشكلوا دائما يكونوا صغار على لا سيلول مير وهذا يعني هذا الاخير يحافظ لي على الشكل تاع البلاستولا هي نفسها الشكل تاع ولا الحجم تاع البلاستولا ولا نفسه الحجم تاع لو فيكوندي باسكو لي كليفاج يصراو داخل شغل ما يخسروليش الحجم يحافظوا لي على الحجم داكوغ نتمنى تكونوا فهمتوني باسكو هذه هي المعلومه كو لي ديفيسيون سيلولار دو لا سيغمونطاسيون يعيطوا لها لي كليفاج علاش باسكو تحافظ لي على الحجم ويصراو يكونوا هما معنيين بور شغل لو سيتوبلازم ينقص لو سيتوبلازم فشاك سيلول شغل تنقص السيتوبلازم تاعها تنقسم على اثنين شاك فوا تنقسم على 2 هذا يؤدي انه يحافظ لي على الحجم تاع البلاستولا يكون مطابق تماما لو فيكوندي داكوغ انا شرحتها لكم دو فوا باش تكونوا فهمتوها ان شاء الله تكونوا فهمتوها وهاد les divisions تاع la segmentation sont caractérisées par la rapidité de rythme liée au cycle cellulaire réduit aux phases M et S. Ce rythme dépend de la richesse et de la répartition de VT. هنا واش قالك بلي هاد لي ديفيزيون معناتها هاد الانقسامات تاع لا سيغمونطاسيون سون كاركتيريزي معناتها مميزه بواش بلا رابيديتي معناتها سون تري رابيد معناتها بزاف سريعين دو ريتم سريعين يعني سريعين من ناحيه الريتم تم يتقاسموا لي سيكل دو سيلولار لو سيكل سيلولار هو هذاك اللي قريته في البيولوجي سيلولار الاس ا يولي عندنا دو فاز برك فاز ا فاز ام اي فاز اس داكوغ سو ريتم ديبون معناتها هاد لو ريتم من واش يعني متعلق بلا ريشيس تاع
الفيتيلوس et la répartition. معناتها اذا كانت بزاف الفيتيلوس والتوزع تاعو يكون مختلف يأثر في لو ريتم تاع لا سيغمونطاسيون. داكوغ. نتمنى نكون فدتكم بهاد لا جينيراليتي اللي درتها، لي جينيراليتي اللي عطيتها لكم، ولا لي ديفيزيون لي ديفينيسيون اللي عطيتهم لكم، باسكو ديتهم من لي بوليكوبي فريمون يسامبليفيو لنا لا سيغمونطاسيون باش نقدروا نفهموها ديريكتوم. دوكا ننتقلوا في البوليكوبي باردون في البي دي اف لي جينيراليتي اللي عطاهم لنا وهما. نبداو على بركه الله. La segmentation permet la formation d'un organisme pluricellulaire à partir d'une cellule unique وهي zygote. C'est-à-dire que الهضره اللي كنا نهضروا عليها من قبيل راهم ملخصينها في نقاط. داكوغ. عندنا لا سيغمونطاسيون هي المرحله اللي تخليني ننتقل من خليه واحده الى عده خلايا باسكو فيها دي ميتوز. Elle correspond aux métoses successives معناتها عبارة عن انقسامات متتالية de zygote معناتها تاع لو فيكوندي معناتها البويضة الملقحة اون سيلول في تعطينا دي سيلول في. هاد لي سيلول في واش يعيطولهم لي بلاستومير. لي بلاستومير سون بدون يعني ما يكونش كاين كي il y a lié augmentation du volume total معناتها ما كاش une augmentation تاع الفوليوم اللي كاين ديجا معناتها تاع يكون دائما الفوليوم محافظ على نفس الفوليوم تاع زيغوت نفس الحجم. ني موديفيكاسيون دو لا فورم اكسترن دو جيرم معناتها نفس الشكل كي باس بار ان ستاد موريلا اسبي دون بوتيت مور معناتها هنايا يجوز على ستاد هذا يعيطونه موريلا. لهنا لو جيرم يولي يعيطولو موريلا. علاش قلنا بلي تشكل يولي شكله يشبه اون بوتيت مور معناتها يشبه الحبه تاع توت البري. بوي سو كروز معناتها ينتقب معناتها تصرا فيه حفره دون كافيتي انترن معناتها تكون فيه فجوه داخليه. لو بلاستوكويل يعيطولها بلاستوكويل ولا يعيطولها كافيتي بلاستوسيستيك chez l'homme يعيطوا لها كافيتي بلاستوسيستيك chez l'homme معناتها عند الإنسان. cette cavité de segmentation sur forme معناتها هاد لا كافيتي هاد الفجوة عندها تتكون من الإيكارتمون سيلولار. هاد l'écartement cellulaire يكون chez les oursins, chez les amphibiens et les mammifères ولا par l'aise du vétillus معناتها لي زوازو. معناتها l'aise du vétillus معناتها تحلل تاع الفيتيلوس عند لي زوازو. كيفاش تتشكل هاد الكافيتي؟ اما بليكارتمون سيلولير عند هاد لي 3 اسباس ولا تتشكل بار التحلل تاع الفيتيلوس عند لي زوازو. Le germe obtenu à la fin de la segmentation est appelé blastula. Blastula عند les oursins et les amphibiens ويعيطولو تاني بلاستولا بريمير ولا يعيطولو بلاستوديرم عند لي زوازو ولا بلاستوسيست عند لو. داكوغ. هادوما لي نون لي عند تاع لو جيرم اوبتونو ابري ولا في لا فان تاع لا سيغمونطاسيون عند لي ديفيرون اسبيس لي جوزنا عليهم ديجا يعني نعرفوهم باسكو حنا نعرفو عندنا زوازو امفيبيان اورسان اي لون. دوكا اون صوت باش نروحو لي ديفيرون مود دو سيغمونطاسيون. باردون d'accord. Il existe plusieurs modes de segmentation. Ils sont fonction de la richesse des œufs en vétillus et sa répartition. معناتها هاد لي مود تاع لا سيغمونطاسيون يختلفوا على جال واش على بارابور الواش بارابور لا ريشيس تاع لي زوف بار فيتيلوس اي سا ريبارتيسيون معناتها بارابور الغنى تاع هاد لي زوف بالفيتيلوس ولا التوزيع تاع هاد الفيتيلوس هو اللي ياثر باردون في لو مود تاع ولا هو اللي يحدد لي لو مود تاع لا سيغمونطاسيون. La
présence pardon, la présence de vétellus, les plaquettes vétellins, empêche les plans de division ou de clivage. معناتها la présence معناتها وجود تاع الفيتيلوس يمنع ولا يعرقل ماشي يمنع يعرقل الانقسام تاع او بيان لو كليفاج تاع هاد لا سيغمونطاسيون. ايبا هو اللي ياثر لي ولا هو اللي يخلي لي لا سيغمونطاسيون تصرى كاين يخلي لي بلي كاين عده انواع من لا سيغمونطاسيون. داكوغ من هذا on distingue deux grands types de segmentation. عندنا segmentation totale ولا يعيطوا لها holoblastique معناتها تشد كامل لا سيلول. les plans de clivage affectent la totalité de l'œuf معناتها هي اللي راح تأثر على كامل لا سيلول. اما la deuxième ou bien le deuxième type تاع segmentation ou la segmentation partielle ou bien méroplastique, seule une partie de cytoplasme de l'œuf caractérisée par sa pauvreté en vétellus se divise. معناتها وين كاين الفيتيلوس شويه معناتها كميه الفيتيلوس كاين غير شويه ما كاش بزاف لتما هذيك لا بارتي هي اللي راح تديفيزا معناتها يعيطوا لا سيغمونطاسيون بارسيال. معناتها عندنا اون بارتي برك اللي فقيره من الفيتيلوس هي اللي راح تديفيزا معناتها تنقسم ياك. داكوغ. La segmentation totale ou bien holoblastique, les plans de ce clivage affectent la totalité de l'œuf. Maintenant, qu'on appelle le premier type de la segmentation, il y a segmentation totale. Les راح تأثر لي على كامل l'œuf. Elle s'observe dans les œufs alécétiques, alécétes ou là, oligolécites ou là, hétérolécites. هادو les noms كنا شفناهم déjà في les types de l'œuf. روحوا لتما ولا تمام تكونوا حافظينهم دوكا وتعرفوهم بيان اليسيت واش معناتها اوليغوليسيت واش معناتها ايتيروليسيت واش معناتها واش من يعني تيب تاع لوف اللي رانا نهضروا عليه. وكي نعرفوا التيب تاع لوف نعرفوا ليسبيس انيمال. دوكا لا سيغمونطاسيون بوتيتر تقدر تكون selon la taille des blastomères obtenus معناتها على حساب لا تاي تاع هادوك لي سيلول في اللي تحصلنا عليهم ولا selon les rythmes des divisions معناتها على حساب لو ريتم تاع هذوك لي ديفيزيون اللي صرا. selon la taille égale معناتها يعطولها segmentation égale blastomère identique معناتها عندنا لي سيلول في obtenu يكونوا متساويين ولا سوبيغال اللي يكونوا لي بلاستومير بريسك ايغو معناتها بريسك يكونوا متساويين ولا انيغال لي بلاستومير دو ديفيرونت تاي معناتها لي تاي تاع لي بلاستومير ما حاش يكونوا كيف يعيطولو لا سيغمونطاسيون تكون انيغال كي كوندوي à la formation de micromères ولا وعندنا تاني لا فورماسيون تاع ماكرومير معناتها لي ميكرومير يعني ماكرومير et parfois les mésomères. D'accord. Selon les rythmes de la division, عندنا 5 crânes par rapport les divisions cellulaires se font au même rythme. Le même rythme عندنا في les divisions. À 5 crânes, les blastomères se divisent à des rythmes différents. Exemple, les micromères se divisent plus rapidement que les macromères. معناتها كي يكون عندنا inégal يكون عندنا différence في le rythme. différence في le rythme. معناتها كي يكون عندنا تشكل تاع لي ميكرومير et لي ماكرومير يكون كاين عندنا لو rythme différent باسكو علاش لي ميكرومير يكون plus rapide la division تاعهم تكون plus rapide par rapport les macromères. على باسكو هذه راجع لا طاي تاعهم باسكو لي ماكرومير sont plus grands على لي ميكرومير. دوكا نروحو نشوفو لا لو دوزيام تيب اللي هو لا سيغمونطاسيون partielle ou bien méroblastique. Seule une partie de cytoplasme de l'œuf caractérisée par sa pauvreté en vétellus se divise. معناتها عندنا لا بارتي تاع لا سيلول اللي راح تديفيزا ولا اللي راح تنقسم هي لا بارتي اللي تكون بوفر من الفيتيلوس معناتها اللي تكون فقيره من الفيتيلوس معناتها فقيره من هذا الفيتيلوس هو عباره عن دي ريزيرف. on a parlé déjà تاع
sur ça. معناتها هضرنا déjà على هاد الفيتيلوس شنو هو. C'est le cas des œufs mégalocytes et centriolécytes. On a parlé déjà centriolécytes هو عبارة عن تاع les insectes. D'accord. عندنا deux modalités différentes sont observées. عندنا segmentation partielle discoïdale et dans la discoïdale. Exemple les oiseaux. Seul le disque germinatif هو اللي راح يديفيزا. معناتها se divise. Parce que وعلاش la cellule تاع les oiseaux قلنا بلي هي غيش بالفيتيلوس. على بها يعيطوا لها ميغاليسيت باسكو فيها بزاف الفيتيلوس. اي بان لا بارتي اللي ما فيهاش الفيتيلوس هي لو ديسك جيرميناتيف. اي بان لا بارتي اللي راح تديفيزا هي لو ديسك جيرميناتيف. داكوغ. اما لا دوزيام modalité observée هي la segmentation partielle superficielle ou bien يعيطوا لها périphérique. وعلاش؟ parce que la partie اللي راح تديفيزا هي la partie périphérique. Les insectes, par exemple les insectes عندنا la partie pauvre de cytoplasme de vétélus هي la partie périphérique. parce que علاش قلنا بلي le centre تاع le vétélus l'œuf تاع les insectes هي اللي معمرة بالفيتيلوس. et ben la partie اللي راح تديفيزا منها معناتها لا بارتي اللي راح تديفيزا منها هي لا بارتي اللي ما فيهاش الفيتيلوس وهي لا بيريفيري. داكوغ. دوكا حندخلو في لا كومباريزون دو لا سيغمونطاسيون chez certaines espèces. هنا vous avez étudié l'espèce de تاع les amphibiens. حنا هضرنا على لا سيغمونطاسيون chez les amphibiens برك ما درتوش على les autres espèces. Et ben on va parler seulement à la amphibiens. Chez les oiseaux chez les oursins. On va نروحو هنا عند les amphibiens. Les amphibiens caractère de la segmentation. هذا le plan هذه البلانش تورينا ولا تريزومينا la segmentation de l'œuf de grenouille معناتها عند les amphibiens. راح نهضرو دوكا étape par étape. Premièrement, on va parler على les clivages ou bien les plans تاع les divisions les راه صرا. Le premier plan ou là le premier plan تاع division ou là تاع le clivage est méridien. Les noms تاع les plans لازم تحفظوهم. méridien معناتها راح نقسمو من الفوق للتحت من الكوتي انيمال كوتي فيجيتاتيف من لو بول انيمال باردون لو بول فيجيتاتيف. Mais de façon il correspond ce plan de symétrie bilatérale de l'embryon. معناتها que le côté gauche et le côté droit يكونوا متماثلين symétrie bilatérale. معناتها côté gauche côté droite يكونوا متماثلين. هذه هي le plan méridien. Le deuxième plan اللي راح يصرا التقطيع الثاني معناتها القطع الثاني راح يصرا ولا الكليفاج اللي راح يصرا نيميرو 2 هو également méridien mais de façon perpendiculaire. معناتها يكون التقطيع يكون الاول هكذا دوزيام يكون perpendiculaire معناتها عمودي عليه. داكوغ يكون هذا على هذا. اتون نجيب دو ستيلو باش تقدروا تفهموا هكذا. الاول يكون هكذا دوزيام يكون هكذا perpendiculaire عليه متعامد معاه. داكوغ باش يعطيني il génère 4 cellules de taille égale. معناتها عندهم la même taille. هاي ليك 1 2 3 4 cellules de même taille. هنا نورمالمون تروماركيو كو لا ديفيزيون راهي تصرا لو كليفاج راهو يصرا مي لا فورم تاع لو جيرم ما راهيش تتبدل. على بها يعطولو كليفاج معناتها رانا لا فورم ولا لا طاي تاع لو جيرم ماهيش تتبدل باسكو راهي يصرا شغل داخل في لا ميم سيلول. Le troisième plan de clévage est sus-équatorial et entraîne une segmentation inégale. هذا le troisième plan. Pardon. هذا le troisième plan de clévage معناتها هذا الانقسام الثالث اللي راح يصرا في يعيطولو سوس ايكواتوريال. وعلاش سوس ايكواتوريال؟
يكون فوق ليكواتور معناتها يكون فوق القطر ما يكونش مع القطر مما يؤدي انه تصرى اون سيغمونطاسيون انيغال باسكو علاش ما يعطينيش ما يعطينيش 8 باسكو علاش عندنا 4 معناتها كي نزيد نقسمهم تعطيني 8 ما يعطينيش 8 سيلول ايغو ولا ايدونتيك ما يعطينيش 8 خلايا متماثله لا يعطيني 4 كيف وربعه لا وربعه كيف صح كل وحده وحدهم لاطاي تاعهم باسكو علاش التقطيع قلنا ما راهوش في القطر راهو من الفوق اي بان هاوليك التقطيع غوغاردي هاوليك يعطيني 4 بتيت سيلول يعيطولهم لي ميكرومير و4 غران سيلول يعيطولهم لي ماكرومير لي ماكرومير يكونوا في لو بول végétatif et les micromères يكونوا في le pôle animal. هنا دوك ندير لكم لي تيتر تاع chaque بلونش. هنا عندنا A V externe dorsal. علاش dorsal باسكو علاش راه يبان لي لو croissant gris. D'accord, le fait انه يبان لي لو croissant gris هاوليك يبان ديريكت هاوليك croissant gris. هنا معناتها راني في لو بول في لو كوتي ولا في لو فو اكسترن باسكو رانا من برا دورسال من لو كوتي تاع لو دو تاع الظهر. داكوغ يعيطوا له فو اكسترن دورسال دو لوف فيكوندي اي سيميتريزي باسكو هنا هضرنا على لا سيميتريزاسيون في لا فيكونداسيون دونفيبيان باسكو هنا رانا في لي زونفيبيان chez les amphibiens. Matérialisé par le croissant gris, le croissant gris, d'où à la nouvelle distribution de pigments noirs cortical. هنا أصلا الكرواسون غري على بالكم باللي كي تبدل لا ديستريبيسيون معناتها التوزيع تاع لو بيغمون نوار كورتيكال هو اللي يؤدي الى تشكل تاع هاد الكرواسون غري. داكوغ هذا عنوان على هذه باش تفهموا. ابري بي عندنا فو اكسترن دورسال تاني رانا في كوتي تاع لو دو دو جيرم دونفيبيان لو جيرم دونفيبيان ستاد دو بلاستومير هامليك لو دو بلاستومير صرات لنا تري بيان عندنا لو بلون هنا صرالنا اون كليفاج دو بلون ميريديان. عندنا دوكا سي فو اكسترن دورسال لا ميم شوز باسكو رانا من كوتي تاع الكرواسون غري de germes amphibiens, la même chose, de stade de 4 blastomères. Donc D, il y a le vœu externe dorsal de germes d'amphibiens, stade de 4 blastomères. تقدروا تحددوا لهم تقولوا له 8 blastomères, 4 micromères et 4 macromères. دوكا هاوليك ابخي خلاص دوكا يقعد يديفيزا يقولنا دوكا 8 ومن بعد ديك 16 32 اكسيتيرا يقعد يديفيزا حتى يقعد يولي لي هكا ابخي تشكل لي يولي هذيك يولي موريلا. هاوليك موريلا الموريلا انا بلي هاي اللي تشبه الحباتوت تاع البري البري هذاك المور يولي يشبه لها ابخي تصرا اون كرو يصرا فجوه نروحوا لي باردون تصرا فجوه داخل هاد الموريلا باش هاد الفجوه يعيطوا لها هاي ليك بس لا سوري باش تبان لكم هاي ليك الفجوه يعيطوا لها بلاستوكويل هاي ليك وهذه تولي تتسمى بلاستولا دونفيبيان. داكوغ هاي ليك بلاستولا دونفيبيان. لا ديسبوزيسيون تاع لي سيلول ريغاردي هنايا في هاي ليك لو بول انيمال و لو بول فيجيتاتيف. في لو بول انيمال هاي ليك كاين فيها لو بلاستوكويل ومن بعد تلقاو بلي عندنا دي ميكرومير باسكو لي سيلول سون تري بوتيت. اما بارابور لو بول فيجيتاتيف كي ديرو تكبير تلقاو دي ماكرومير باسكو لي سيلول سون تري غران بارابور لي ميكرومير في لا تاي. مي توجور اون غارد لو فوليوم تاع لا ميم سيلول كي كانت لا سيلول الاولى معناتها لا سيلول مير اللي جات منهم هي لو فيكوندي هاي ليك دائما يسا تقعد دائما لا ميم يقعد دائما لو ميم فوليوم. نروحوا لديسا اوضح هاوليك كوب ميريديان معناتها في النص دون بلاستولا دو غرونوي معناتها تاع الضفدع.
تفتح. دوكا عندنا هام لي كلي ميكرومير. لو بول هذا لو بول انيمال. كورتكس بيغمونتي هاوليك نوار هذاك لو كورتكس بيغمونتي en noir. La membrane plasmique, la membrane de fécondation هايليك. عندنا le blastocoèle et les macromères. D'accord? فهمتوا دوكا ما يكونوا سهلين. Le titre c'est Blastola avec blastocoèle situé au pôle animal. Il est la coupe méridien d'une blastula de grenouille. لحقنا les caractéristiques de la segmentation chez les amphibiens. قلنا بلي total et holoblastique, c'est-à-dire تأثر على كامل لوف، معناتها تأثر على كامل لو فيكوندي معناتها الزيغوت. انيغال باسكو علاش تلحق سارتين كليفاج وين يولوا لي سيلول في اوبتونو ما يولوش يكونوا ايدونتيك. عندنا اسينكرون c'est-à-dire que ما عندهاش لو ميم ريتم à cause que لي كليفاج ما فيهمش لو ميم ريتم، معناتها لي ديفيزيون ما يكونوش بلو ميم ريتم parce que à cause que la taille تاع les filles ou les blastomères obtenus يكونوا ماشي de même taille, c'est-à-dire que le clivage اللي يكون في les macromères يكون plus long que la division ou les clivages اللي يكونوا في les micromères parce que يكونوا de petite taille يصرا تقطيع ولا يصرا الانقسام فيهم اسرع من les macromères. نتمنى تكونوا فهمتوا. لحقنا لا فان لا فيديو. بهذا نكون كملت لكم لو كور تاع لا سيغمونطاسيون شي لي زونفيبيان. اكيد ما كملتش باسكو علاش نورمالمون شي تو لي زيسبيس، بصح حنا قرينا ولا نتوما باردون قريتو غير شي لي زونفيبيان. نتمنى نكون فيتكم يا دوكا بشويه. ما تنساوناش بدعاء والخير سلموا، يعني هذا واش نسحق منكم، دعاء والخير شويه دعم بيان سور تونكوراجوني دعموني ولا تشجعوني باش نقدر نزيد نمثل لكم اكثر ولا نزيد نقدر نخدم اكثر على لاشين تاعكم اكيد. نتمنى نكون فيتكم. ما تنساوش دعوة الخير شان جام جام وسبسكرايب لاشين فريمون باسكو كل ما كبرت لاشين تاعي قد ما تاعنا قد ما قدرت نخدم فيها اكثر ولا نكون نولي نخدم فيها اكثر. نتلاقاو في ساعات الخير ان شاء الله. استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، والسلام عليكم ورحمة الله.